السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفو كومون أبخوندغ أوترومون، يعني التعلم بطرق مختلفة. ألور في الأول عندنا سويتي، كيفاش كتمنى لشي واحد مثلا شي حاجة، كنستعملو دائما بون غيتابليسمون. لو غيتابليسمون هو الشفاء، غتقول ليه بالشفاء العاجل. بون سيجور يعني إقامة موفقة، شي واحد يلاه سكن فشي بلاصة. بون ابيتي شهية طيبة، ديما كنستعملو بون كوراج يعني بحال بون شونس يعني حد موفق. ولا بون ديمونش تقدر تقولها لشي واحد في لو ديمونش في الصباح ولا في نص النهار. تقدر تقول بون لاندي، بون ماردي. بون فواياج سفر سعيد. بون ويكاند راه بالونجلي يعني عطلة نهاية أسبوع موفق. بون غوتور يعني عودة ميمونة. أنا كيما تشوفو دائما كنستعملو بون بي او ان ماسكولين، لأن الكلمات هنا كلهم ماسكولين مذكر. إذا كان لو فيمينان كتكون بون افيك او دوزين او، وإلا كان داك الكلمة في بلوريال كتزيد لا اس، بحال بون اني يعني سنة سعيدة. بون فاكونس عطلة سعيدة. العطلة بالفرنسي كتجينا في بلوريال، واخا بالعربية كنقول عطلة كنقولش عطل. بون شونس حد موفق. بون غوت يعني طريق السلامة. بون سواغي يعني واحد لا سواغي يعني أمسية سعيدة. بون نوي يعني كما كنقولو بون نوي بحال كنقول هادي بالليل، ملي كنبغيو نتفرقو بالليل كنقول ليه بون نوي. بون جورني كنقولها في الصباح ولا مع نص النهار، بون جورني يعني يوم سعيد، كنسميو بون. هنا عندنا واحد الطريقة عاود شوية مختلفة ديال لو لابيرانت، إلا بغينا نقولو بحال المتاهة. الوغ إذن هنايا عندنا مثلا هنا الطفل ولا داك اللي كيتعلم يعني كيدوز وحدة وحدة ويحاول يجاوب عليهم. عندنا هنا ليسكارغو دو بريزون، هو بحال واحد ليسكارغو بحال واحد الحلزون ديال لو بريزون ديال الزمن الحاضر. افواغ ال نقول الا يعني داك الشخص كيشوف. اتر جو سوي. الي في ال فون. افواغ ils ont. tu être tu es. هنا عاود vous danser nous allons. j'ai هنا nous sommes. هنا vous allez. elle est tu vas. on joue. il est je coupe. ils vont. tu as. il pousse avec un T. je vais. vous êtes. tu souffles. vous avez. nous chantons. ils sont. nous avons. on est. est. elle va. وهنا on gagne نربح، هي الأخيرة on gagne. بطبيعة الحال وصلنا لهنا راح نربح هنا، يعني الطفل إلا وصل هنا راه ربح وراه جاوب على كلشي مزيان. هذا واحد لو جو ديال اسكارغو دو بريزون، حلزون يعني البريزون. هنا عاود نفس الشيء حتى هنا عندنا بحال واحد المتاهة. ها هو لو ديبار. دي طون برينو يعني يقول الاسم الشخصي ديالك، غادي يقولك محمد ولا أمين ولا سارة ولا مي على حساب الطفل. ولا دي كاتر سبور. دابا انا غادي نحاول غير نشرح هنايا، يعني يذكر 4 انواع الرياضات، يذكر بالزربه. كونت دو 1 à 10 يعني يقول 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دي الالفابي دو A à L يعني تقل الالفابي من A حتى ل L. A B C D E F G H I J K L. هاوصل إبال يعني كتنطق حرف بحرف. هنا تقول www.sncf.com. هذا هو معنى إبال، كتنطقش الكلمة كاملة كتنطق حرف بحرف. يعني تاع جي كونجوغ لو فيرب افوار، جي tu as إلا on a nous avons vous avez ils ont. attends un tour يعني هادي غير بحال تخيك كيقولك مثلا تسنى شي واحد يدوز في التور ديالو وعاد تكمل. دي طوناج قول لينا لاج ديالك، غادي يقولك 10 10 سنين ولا داكشي. اللي هنا نقولك غير قرا شويه كاينين لي صون كيتشابهو. سويج بيان شي سو شير سوج، كيما كتشوف فيها اس وفيها اش وفيها اج.
suis-je bien chez ce cher Serge. دير الالفابي دو ام ا زد. عاود هنا تكمل. قبيله قلنا ال دابا كيتبع ام حتى لزد حتى الاخر. ام ان او بي كيو ار اس تي يو في دبليو اكس واي زد. conjugue le verbe aimer. J'aime, tu aimes, il aime, elle aime, on aime, nous aimons, vous aimez, ils aiment, elles aiment. Compte de 11 à 20. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17, 18, 19, 20. Demande l'âge à quelqu'un. تقدر تشوف واحد مثلا كي لاجاتي ولا tu as quel âge. Compte à l'envers de 20 à 0. يعني غادي تحسب هنا بالعكس من 20 حتى 0. تقول 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. طبيعة الحال كتجي صعيبة شوية بالنسبة للأطفال مثلا باش ينطق بالعكس، ولكن كيتعلم منها. دوموند لو برينو أكيلكان. سول شي واحد قولو كي سميتك ولا كومون تي تابيل، يقولك الاسم الشخصي بوحدو. افونس دو 5 كاز، قالك غادي دوز هنا 5 ديال لي كاز. 2 3 4 5 ها هي 5 هي هادي. كونت دو 2 اون 2 جوسكا 20. تمشي كتقول بجوج 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20. وصلنا ل 20. دابا نرجع عاود لهنا. لي قرا جو فو جيكزيج ديكسكيز اكسكوز. كما كتشوف واحد فيها كس وفيها از وفيها ج. توش لوغاي دو طون فوازان، يعني قيس الودن ديال صاحبك اللي حداك لو فوازان الجار ديالك. كيسكو تويا دون تا بوش، قول لينا شنو عندك في الجيب ديالك. غادي يقولك مباشرة، غادي يقولك مثلا دي درهم، عندي 10 درهم، ولا عندي مثلا ستيلو، ولا مباشرة. دون لوغ، عطينا الساعة، يشوف الساعة يقولك مثلا إلي 3 إلي 10 15 إلى. كونت دو 2 اون 2 جوسكا 20. هادي حنا قلناه. دي تا ناسيوناليتي. تا ناسيوناليتي مثلا الجنسية ديالك، غادي يقولك ماروكان ولا الجيريان ولا تونيزيان ولا فرونسي ولا يعني ناسيوناليتي فرونسيز، ولا المهم على حسب الجنسية ديالك. دي l'alphabet de A à Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. ابل عاود تهجي www.airfrance.fr. complète un garçon une fille. خصو يقول une fille لأن عطاو الولد غادي يقول البنت. mets la main sur la tête de ton voisin، يعني دير يدك على الراس ديال هذاك الطفل اللي حداك. دي سكو تو ام، شنو كتبغي. غادي يقولك شنو كيبغي، سواء في الرياضة ولا في الماكلة ولا في بسرعة. غوتورن على كاز دو ديبار، كيقولك رجع للخانة ديال الانطلاق. لي عاود قرا طونتي تاتيل اوتي تاتو، عاود هنا كاين او كاين ت فيه بزاف. كومبليت ان فخير اون سور، يعني اخ اخت. ريكول دو 10 كاز، يعني رجع لور، ريكول ب10 ديال الخانات. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. عاود رجعنا لهادي ديال باش يقول عاود 20 18 هذا. دي 4 ناسيوناليتي، عطينا 4 الجنسيات كما قلنا بحال ماروكان الجيريان الى اخره، يعطي 4. دون لا دات دوجوردوي، يعطينا التاريخ اليوم. غادي يقولك مثلا اوجوردوي سي لو لاندي ولا لو ميركودي ولا لو ديمانش، ويعطي التاريخ شحال فيه، اش من شهر واش من نهار. دي سكو تو ديتيست، قول لينا شنو كتكره. قبيله قلنا له شنو كتبغي، دابا شنو كتكره. كونجوغ لو فيرب اتر. Je suis, tu es, elle est, on est, nous sommes, vous êtes, elles sont, ils sont. Va sur la case, compte de 2 en 2. Sur la case ديال باش تحسب جوج بجوج. هادي 2 4 6 إلى آخره. صهي لاريفي، الوصول، يعني الانطلاق، الوصول. هذه بعض الأمور اللي هي دي جو يعني أميزون، ألعاب اللي هي مسلية ومفيدة، يعني تربوية للأطفال. هادي عاود بالنسبة ليزالفابي. هذا لو سيربو إلا بغينا نقولو بحال هاد التعبان ولا هو أ بي، هادي خاوية، يعني خصو يقول هنا سي، اللي خاوية خصو يكملها أ بي سي
دي او، هنا اف، جي، هنا اش، اي، جي، كا، هنا ال، ام، ان، هنا او، بي، كيو، هنا ار، اس، هنا تي، يو، هنا في، دبليو، هنا اكس، يكغيك، زد. كيكون ربح. نتمنى تكونوا استفدتوا شويه معنا. الى استفدتوا ما تنساوش ديروا واحد جيم، ان كومونتير، وجعل الاشتراك في القناه مع تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.